محمد رياض النون، شغلي كحلة قديمة مع عمار. أول ما إجوا بلشنا مثلا دخل جيش سوري، دخل لهون، بلشوا طلعوا، بعد ما طلعوا دخلوا المنشآت، شالوا التراب اللي موجود بالأرض، التراب الموجود بالأرض شالوا، العزر الحجر عم يعزلوا، ترميم البناء اللي عم انبنى عم برجع بتعمر، يعني من نفس الحجر برجع بنفس الحجر. يعني أنا عندنا هون الحجر هيك كله منشال، عندنا هون منشال معزول، التراب كله لبرا ترحل، ترحل، ولحتى الآن عم ترحل. الشغل كله ماشي والحمد لله رب العالمين. يعني في عندك ورشات عم ينشغل، عم تنشال وعم تتظبط وشيء تمام التمام الحمد لله رب العالمين. يعني في حركة اللهم صل على سيدنا محمد، من الشعب، يعني صاحبين المحلات كذا، من الدولة كمان، الله يعطيهم العافية عم يشيلوا يشتغلوا. تقريبا برأيك الشخصي تقريبا قديش بدكم لتخلصوا؟ ليرجع السوق؟ والله هي بدها شوية وقت، بدها شوية وقت ليرجعوا صاحبين المحلات، ويرجعوا لهي يعني الرخص عم يمشوا فيها، عم يشتغلوا، عم يظبطوا الحمد لله رب العالمين. يعني عم بيجي بيشتغل بس عم بيشتغل هو والله. في ترميم، في محلات نظيفة عم تشتغل، عم ترجع تنفتح. يعني هلا عندنا هون برا على السوق فتح محل شاكير ولا شاكير، عم يشتغل جنبه، عم يشتغل جاي، عم يشتغل يعني. المهندس محمد عبد الله من مؤسسة المياه. نقوم الآن بتبديل شبكة المياه المهترئة نتيجة الأعمال الإرهابية، وهو بقطر قسطل بقطر 250 ملم من مدخل سوق الصوف وحتى مخرجه خان الوزير. محمد ضياء العيسى، أنا فورمان العمال بسوق السقاطية. نحن حاليا باشرنا بأعمال ترميم سوق السقاطية، وإن شاء الله مدة المشروع 7 أشهر، وإن شاء الله ماشيين بهمة ووتيرة عالية. برأيك قديش بدها الزمن لتخلص العملية؟ هلا نحن مدة العقد 7 شهور، وإن شاء الله عم نحاول تكون المدة أقصر منها إن شاء الله. Tamam.